كي جات la purée مع الجنحين تاع الدجاج، ها هما مع قليتهم غاية في الزيت، وها هي ها هو الروز تاعنا، زدت معاه هذوك البيضات. مساء الخير عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب العالمين. والعودة الى الروتينات اليومية، شنديروا للفطور، شنديروا للعشاء، دائما تالفين. اليوم بغيت نشارك معكم ان شاء الله اش بغيت ندير للعشاء تاعي. بغيت ندير la purée كما راكم تشوفوا هنايا، انا مقطعه البطاطا ودرت لها الملح، وهنا كانوا عندي جنحين تاع الدجاج، ها هما كنت غسلتهم بالملح والليم، كنت غسلتهم غاية من قبل، جبدتهم باش يديكونجلاو ونقليهم غير في الزيت. وهنا راني دايرة الروز باش نديره بال maïs وال thon والمايونيز وسلطة، سلطة هكا مليحة، وراكم تشوفوا معايا كيما هاك. دروك راني غادية ندير البطاطا تاعي، ها هو الماء تاعي كنت حامح درته يحمى la cocotte. بسم الله، ندير البطاطا تاعي نديرها فيها الملح، نديرها تمتم في la cocotte باش طيب لي خفيف، نبلع عليها تصفر ما نساوش عارفين ليه طيب لنا. ها هي نديروها تصفر، ها هي هنايا درنا بطاطا في la cocotte نديروها تصفر. دوك كي طيب نوريكم اش غادي ندير كاع. وهنا جيت ندير الروز تاعي من بعد ما راه طاب، ونجيب باطا thon تاع الزيت نديرها بها بالزيت تاعها باش ما يجينيش ناشف. ها هي كما راكم تشوفوا كيجي شباب هكا. وندير ها هو ال maïs من بعد ما غسلته، ها هو ال maïs من بعد ما غسلته، ندير كمية تاع maïs ونزيد شوية ملح باش ما يجيناش مسوس. نخلطو هادو مليح، من بعد نزيد المايونيز. هو كما راكم تشوفوا انا الروز درت بسماتي، كما راكم تشوفوا. نخلطو هكا مليح. انا هذه هي الطريقة تاعي نديرها كيما هكا. كان اللي بغى يزيد يدير معاه الجلبان، كان اللي بغى يدير معاه زروديه، كل واحد واش يبغي يدير. انا نديرها كيما هكا، ما نزيد عليه حتى حاجة à part البيض. كي تكون عندي نبغي ندير معاه سلطة، ندير سلطة ورق، بصح اليوم فضلت ناكلها غير هكا، نديرو غير هكا هكا. تشوفوا كيفاش غادي نحطها معكم هكا هنايا. ندير هكا كما راكم تلاحظوا، نعمرهم. نزيد ندير 3. من عددها نتاع بالزيت باش ما يلصقليش، دهنوهم دائما بالزيت باش ما يلصقلكمش. دهنوهم بالزيت باش ما يتخسرش، يجيوكم كيف كيف ما يلصقش. نكملو غير هادي ونمشيو direct la purée تاعنا. نوريكم طريقه التحضير تاع la purée. يبقى لنا غير الدجاج باش نقليوه في الاخير. سمحوا لي على الصوت. كما راكم تشوفوا هكا، ها درت ثلاثة. دوك نزيد ندير لها التزيين، البيض تاعي غادي يوجد ونعاود نوليو ان شاء الله. نمشيو درك la purée ونوليو. وهنا راه عندنا يلا البطاطا تاعنا من بعد ما طابت لنا قلبتها هنايا باش تجي ساهله العملية. هاك ندير مغرف كبيرة تاع لحظة، ندير مغرف كبيرة تاع لحظة ولا حتى مغرف ونص. انا مانيش غادي ندير الحليب، غادي نكتفي غير بلحظة. واللي ما عندهاش لحظة دير كاس، تخويها كاع مع هذاك الماء ودير كاس حليب، ودير مغرف تاع دهان، دير مغرف تاع دهان، بغيت نزيد حبه فرماج. هي وكان اللي يبغيها يزيد يدير لها فرماج بزاف تجي شابه هكا. باش شوفوا باش تخرج لكم la purée شابه بزاف وتخرج لكم بنينه وتقعد طرية، ما ديريهاش بال batteur، بال mixeur، استغفر الله الغفور الرحيم. ديريها بال batteur شوفي تقعد لك شابه ما تخافيش كاع، تقعد لك طرية ما خاص تكون غير سخونة وصاي. ديريها سخونة بال batteur وخلطي كلشي مليح وردي عليا الخبر، قولي لي النتيجة كيش تجيك. انا نمشي نديرها بال batteur على جال الحس، كي نكمل نولي لكم. ها هي la purée تاعنا، شوفوا كي جات، ها ليكم شو تجي فيها واحد البنه ما تامنوش عقلكم. سيوها ان شاء الله تعجبكم. واللي مداري دير هاد الوصفة وعندها هاد الوصفة معليش، كما قال واحد بصحتها. انا بغيت نشارك معكم حاجة اللي درتها. ها هي شوفوا جات واحد البنه، هذا وين ضربت مغروف ما نكذبش عليكم. دوك بقى لنا الدجاج نغطيو عليها، نغطيو على la purée تاعنا. دوك راه باقيت لي الدجاج من بعد ما décongelé ونمشيو نكملو الدجاج تاعنا. ها هو نغطيو على la purée نخليوها على جهة. يبقى لنا الدجاج ها هو كما راكم تشوفوا هنايا، نمشيو نديروه مع بعض، نديرو له غير فلفله كحلة وشوية سكينجبير والملح، هذا ما كان، ونقليوه في الزيت. كما راكم تلاحظوا درت له شوية فلفله كحلة شوية سكينجبير والملح، هذا ما كان. وراني غادية نقليه. ها هي شوفوا درت له الزيت في هذا الطاجين تاعي، درت له الزيت نقليوه. نخليه يتقلى غاية غاية، دوك نغطي عليه نخليه يتقلى دوك نوريكم. ها هي شوفوا الطريقة النهائية كي جات la purée مع الجنحين تاع الدجاج. ها هما معقليتهم غاية في الزيت، ها قليتهم مليح كما راكم تلاحظوا. وها هي ها هو الروز تاعنا، زدت معاه هذوك البيضات. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، وتخليو لنا j'aime وتدعموني في la page تاعي، ومرحبا بكم. خليتكم بخير، مع السلامة.